التونسي كيف يتسلف فلوس رجعهم في الوقت ولا لا؟ درجو نكون بحذاكم زرقت في الدار. إيه؟ انت سلف صاحباتك؟ نسلف صاحباتي اما ما رجعوليش كلاب. قديش اكثر montant سلف؟ 2000. 2000؟ سلف صاحباتك 2000؟ 2000 مش باش نعطيهم، حالي كي حالهم، انا عندي لو هما عندهم. إيه؟ 2000. وانت تنتظر في ال 2000 باش يرجعوهم لك؟ ما يرجعوهم ليش، في بالي بيهم سقاط وكلاب. بالله كل 2000 اللي عطيتهم لكم وال 500 والدينار رجعوهم لي يا مام بالله. النداء على 2000. النداء خبر عاجل كنت تلقاوه من اللوطه. باهي هاي، وانت تتسلف؟ ما نتسلفش خاطر ما نتسلفش الحقيقة، خاطر امي ما تخلينيش معناها. ما تسلف. موفرت لي كل شيء. سلف 200 فرنك هذيك هاي. سلف 200. باهي، التونسي عادة يرجع ولا قلاب ولا؟ تونسي قلاب، الو 500,000 نتاعي يجيبهم لي، باهي درجو نكون بحذاكم مازال ريقت في الدار. بعد كي يكلموا يقولوا وينهم، يا نسيت تو غدوه، يعاود يكلموا وينهم نسيت تو غدوه، حاسي لين الراجل مسكين ينساهم ما عادش يجيبهم. معناها الفلوس تمشي. صحيح خي ولا اختي، كان عندك فلوس متسلفتهم ننصحك كلموا قادم ديما بالتليفون، فلوسك راه ما تسكتش عليهم. هكا معناها. كها. باهي، واذا ما يرجعش كيفاش نتصرفوا معاه؟ اذا ما يرجعش تمشي له للدار وين يسكن هو، تقول اعطيني فلوسي تو. تو فلوسك تو خذهم عايش اختي، برا برا ولا خويا برا خذ فلوسك يرحم والديك. باهي، اذا هو ما في حالوش وما لا ما في حالوش مسكين، نسخف عليه بركة، ما في حالوش ما في حالوش. إيه سامحني تسال فيا عليه، سامحني مش مدخلني. انا التونسي هو اللي تسلف من عنده تسلفه من عنده، وانا يا بنتي ويا ولدي ال 2000 نتاعي يرحم والديك رجع لي ال 2000 نتاعي من بعد احكي على روحك. انت جاب ربي 2000 معناها مش montant. يا بنتي 2000 سلفه ذوك، ما 2000 يزيدوا فيا انا صبيهم زوج وانا عندي connexion. 2500. باهي باهي 2500. فما شكون جاي تشكى منك اللي هو سلفك وانت ما رجعتلوش؟ شكون؟ يجيني بالله، يجيني للدار ونعطيه فلوسه بالوقت، راه ما نقلب، مانيش قلابة راني. ماني قلابة. قلابة ولا لا؟ مانيش قلابة راه. قلابة. باهي قلابة قلابة. معناها انت اكبر قلابة في تونس. والله مانيش قلابة، الحق اللي محتاج نعاونه ونعطيه ما غير حتى ما نرجع فلوسي معناها. قلبك كبير. قلبي كبير وحنين والدنيا دي وبالأمارة معناها كيما ما كذبتش كي قالت بوسي، الدنيا دي بتحترم بس اللي عنده فلوس. عندكش حاجة على الفلوس تغني؟ حاجة على الفلوس نغني؟ نحطوا البافيت باش ما يعقلوليش الفنانين. لا تعرف تغني؟ غنينا على الفلوس. الدنيا دي بتحترم بس اللي عنده فلوس، اما اللي يحتاج لها بس اللي فيه والدروس. اصل الحياة مدرسة ياما خدنا فيها دروس، والدنيا حالها كده، الدنيا حالها كده، الدنيا حالها كده، مشينا بالمعكوس. هاي صفقة لها يا صاحبتي. عظمة على merci merci. عندك شعبية كبيرة. وبالله راهو اللي متسلف فلوس ولا اللي ما عندوش فلوس ميسالش، راهو ما غير ما ترجعوا له، خاطر هذاك محتاج وهذاك نعاونوه ميسالش.